السلام عليكم. أنا فايزة عبد الله. هبدأ معاكم يا جماعة كفتة الحاتي. ممكن نعملها بالشواية الفحم ما يكون فيه ضيوف ونقدمها بشكل شيك كده، شايفين كده، وممكن نعملها في الفرن برضو. هبدأ معاكم، هي طعمها حلو جدا وريحتها حلوة قوي وهتعجبكم. ونقدمها كده بالسلطة وبسلطة الطحينة بالشكل الجميل ده. وزي ما احنا شايفين او زي ما بيقولوا العين بتاكل قبل البق. وهبدأ معاكم حالا بالكفتة. هبدأ معاكم دلوقتي بكفتة الحاتي. دي نص كيلو لحمة مفرومة. طبعا بنقول للجزار يعملها على مرتين، او زي ما تكون، لو هي مرة كده ولا كده انت هتعمليها في الكبة. ودي 100 جرام دهن علشان يمسك اللحمة او يمسك الكفتة. دي مية البصلة، بصلاية صغيرة قوي انا حطاها، ومعلقة بقسماط، معلقة مش مليانة. ودي خلطة بتاعة الكفتة. وهزود انا فلفل اسود بسيط. انا هحط عليها المكونات كلها. دي بصلايه صغيره، الخلطه دي انا مش هحطها كلها، هحط معلقتين بس منها، مش مليانين برضو. وهزود بالفلفل الاسود، وهعجنهم مع بعض زي ما احنا شايفين كده. انا الكبة عندي الحقيقة فيها يظهر مشكلة، جيت اشغلها دلوقتي، فانا هعملها في المفرمة اللي هي الكهرباء. هحط العين دي اللي هي الضيقة كده. مش عايزة اطول عليكم علشان هي صوتها عالي شوية، صوتها مزعج شوية. اهو كده. مش عايزة اطول عليكم علشان الصوت بتاعها بس. لكن بنعملها في الكبة لفة، اوكي، او المكنة اللي هي الكهرباء، نعملها لفة علشان المكونات كلها تندمج مع بعض. هجيب قطعة اللحمة كده، هي طبعا اتفرمت الحقيقة كده كويس قوي، او اتفرمت زيادة عشان النسيج بتاع اللحمة. اعملها كده، نبصمها كده بالصوابع. انا دول الخشب دول بتوع الشوي، انا عملتهم طبعا، حطيتهم في ميه الاول قبل لما احط فيهم الكفته عشان ما يتحرقوش. لو عندك السياخ الحديد يبقى كويس. هنحطهم في التلاجة، هكمل بقية الكمية وبعدين احطهم في التلاجة شوية لما تمسك شوية. انا هعمل كام واحدة كده، نبلها طبعا بمية البصل. دي هحطها في الفرن، هنسيبها طبعا تسقع شوية في التلاجة. دول هحطهم في الفرن. انا بشرت طماطمايه على مية البصل، هحط فلفل اسود واحط ملح بسيط، ذرة ملح. بصوا يا جماعة، انا عملت الفحم على الشواية
اوكي، هحطهم كده انا علشان نستعملها لو في ضيوف عندي. بصوا يا جماعه، انا طفيت شويه الفحم، عايزه اوريكم دي اللي هي اتعملت في الفرن. بصوا والريحه بتاعتها دي تحفه حتى اللي هي في الفرن. اوكي، بصوا يا جماعه، انا لقيت الدخان هيفصل الموبايل او فصل الموبايل فعلا، فانا قفلت الشوايه، وزي ما احنا شايفين كده الشكل النهائي بتاعها. وبرده باللي هم معمولين في الفرن ما نستناش عليهم قوي. هبدأ اعمل سلطة الطحينة معاها وسلطة سلطة الطماطم. طحينة على معلقة زبادي، نحط عليها ليمون وخل وقطعة فلفل اخضر. بصوا يا جماعة، ده الشكل النهائي بتاعها. ناخد بالنا قوي ان هي ما تنشفش. وهحط بقى معاها السلطة.